قديش صار لك مع حالي شعراتك؟ For 3 months. 3 months؟ Okay. فجايين اليوم على المول، طبعا ما اخذنا موعد، هو لازم ناخذ موعد، بس بدنا نشوف بما انه صاير هلا الوضع شوي صعب. يعني بتقدر نحن وحظنا بنيجي لا بنلاقي محل فاتح بدخلونا بسرعة او لا بيقولوا ناخذوا موعد، لنشوف. و لانه شعراته طويلة، ورجيني ماما شعراتها. Hi. Okay. بده gum على كل هاي، بده gum. بده gum. طب okay يلا اعطيني نعطيه، حطي له french fries. Mona, give me some corn. هلا هون رضوان عم يحلق شعره، وعلى حظنا الحلو في شاب سوري هون اسمه اياد. اهلا وسهلا. إيه. وطبعا بالصدفة شفناه هون بالمول. انت صار لك زمان هون اياد عم تشتغل؟ ايه مدام، صار لي تقريبا شيء بهالمطرح هذا 4 سنين تقريبا. حلو. كله شعراته؟ ايه لكان من فوق لسه بدنا نقص له اياهم. لانه بيطول بسرعة لانه. ايه ما شاء الله بده يطلع هلا extra handsome. يا سلام. رضوانتي الامور تمام عندك ماما؟ Say hi to mommy. ما حتعمل له حركة ما بشعراته؟ بلا هلا اذا بدك مدام بعمل له هون خط من هون. حلو. من هون هيك خط، ومن هون بيقدر يعملها هيك على جنب. والله يلا. حب موديل الشعر طبعا غير، هو ابدا ما عمل هي الموديل، اول مرة. اول مرة؟ ايه. القالب. لا لازم بكره بدي اروح على المدرسة، لا لازم اجي لعندك تعمل نفس هلا بكره على المدرسة بدهم الانسات كله هذا. سمعت؟ كله بده يطير عقله. يقبشني على الوش انا. You're gonna drive the ladies crazy. لا هلا المعجبين بيزيدوا اكثر. طبعا اكيد. لك هلا with the haircut هلا بيصيروا 1 مليون. billion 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 billion. هلا هون شعر لونا كمان عم تعمله. وشكرا كثير لابو وائل، ان شاء الله الله يعطيه الف عافية. اهلا وسهلا. الله يسلمك. هون ابو لاياد اللي عمل له شعره لرضوان، ما شاء الله العيلة كلهم شاطرين ومن بلدنا من سوريا. الله يعطيك العافية. هلا بس تخلص مشوار يبين معنا. ناعمة. هذا الألوان البرازيلية، هدول البرازيل كثير بيحبوا الألوان، ما بيعيشوا بدونها. البرازيل ما إيه طبعا بيحبوا هالألوان. صبايا البرازيل روح قلبهم هاي الألوان. ما شاء الله ما شاء الله. Really good. ما شاء الله. هلا هيك صار مثل ما بدك واكثر واحلى. Thank you. شكرا كثير لك مستر باب. Bye bye. A few moments later. يلا ماما. يي شوفي معجبين. يي رضوان معجبين. You want to sign? Okay. بدك تعملوا sign؟ يلا ثواني معجبة هي. يلا يلا استني استني شوي. استنى رضوان. شوف قديش معجب. Please, please sign, please, like, please sign. Hours later. You ready? Please sign. I see you on YouTube. You're so famous. Please. Please, please, please. صرت YouTuber. Please, please sign. You're like the best person ever. Oh, You're so صوري معه. famous. صوري Yes, معه. can I have a picture with you? Can I please have a picture with you? You're so famous. Can I please have a picture with him? بدك تعملها صورة ايه؟ Oh, ماما شوف picture please. إيه تعمل picture okay. Wow كثروا المعجبين تبع رضوان. Another one. Another one. I'm gonna be so famous. Thank you so much. My friends are gonna. Bye bye. خلص سكر شباكي، معجبينك كثروا رضوان. لا خلص كثروا معجبينك كثير. Bye. Like me. شفت شلون انا حلقت شعراتك صار عندك معجبين كثير. يلا رضوان شو If you guys like my hair, you better like and subscribe. ايه I really like my hair. So if انت حبني, you better like and subscribe. Bye guys. I love you.